السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واخيرا حطيت لكم الجزء الثاني ديال ال solde. كيف ما كتشوفوا معنا، اول موديل غنبداو بها البنات هذا الفيديو اللي هي ال manteau sport اللي كيجي بجوج لوينات، كيجي غزال ما شاء الله. كما كتشوفوا معايا كاين الاسود بالكراميل وكاين الكراميل بالاسود. بالنسبة لهذا الموديل فيه جوج ديال les tailles البنات، كاينه taille صغيرة اللي كتلبس ال M وال L و taille كبيرة اللي كتلبس ال XL وال double XL. بالنسبة للثمن ديالو البنات 270 درهم، الثمن الحالي ديال ال solde 240 درهم. امتى غيسالي ال solde البنات؟ حتى الخميس ان شاء الله، هذا الخميس المقبل غادي يسالي ال solde. كيف ما كتشوفوا معايا الموديل راه كتجي فيه سنيسله والجياب، كيجي pratique. الثمن ديال ال solde البنات 240 درهم، وفيه جوج ديال les tailles كيما فايت ذكرت لكم، taille صغيرة و taille كبيرة. وبالنسبة لهذا الموديل البنات اللي داخل حتى هو في ال solde، كيف ما كتشوفوا معايا البنات هذا الثمن ديالو الاصلي هو 280 درهم، حاليا الثمن ديال ال solde 240 درهم. هذا كيجي بالثوب ديال الفودانري، ثوب دافئ، كيجي sport بالصايه كيف ما كتشوفوا راه فيه سنيسله، وحتى هو فيه جوج ديال les tailles. هي البنت لبساتو لينا هنا باش تشوفوا كيفاش كيجي في اللبسه، كيجي زوين تبارك الله ما شاء الله. وبالنسبة لهذا الموديل البنات حتى هو كيجي deux pièces سخون، توب ديال الصوفه، الثمن ديالو ديال ال solde البنات 230 درهم، الثمن الاصلي 280 درهم. كذلك البنات هذا الموديل حتى هو الثمن ديال الاصلي 280، الثمن ديال ال solde 240 درهم فقط. وندوزو نشوفوا هذا الموديل البنات، هذه عباءه الاميرات اللي كيف ما كتشوفوا معايا. وبالنسبة لهاد العباءة البنات كيف ما كتشوفوا معايا، هذه عباءه الاميرات اللي كتجي اللهم بارك زوينة ومريحه في اللبسه ديالها بالثوب ديال الريحانه. الثمن ديالها البنات الاصلي 220 درهم، حاليا الثمن ديال ال solde غتبقى لكم ب 199 درهم فقط، 199 درهم. اللوينات هما كاملين كنوريهم لكم، اللي بغات شي لون تسكرينيه وتواصل معايا في الواتساب. الرقم ديال الواتساب كنحطو لكم دائما في les vidéos 0633 82 75 85. المهم هاد اللوينات كاملين متوفرين. بالنسبة لهذا البنات هذا طقم الاميرات اللي كيجي ensemble الصايه مع القميجه كيف ما كتشوفوا معايا، متوفر في عده الوان، خليكم معنا تشوفوهم. بالنسبة لهذا الموديل الثمن ديالو الاصلي 270 درهم، حاليا الثمن ديال ال solde غيبقى لكم غير ب 240 درهم فقط. ال solde غيستمر مده اسبوع ان شاء الله حتى الخميس عاد غادي يحبس. لوينات البنات كاملين كنوريهم لكم، كاين ال violet، كاين ال gris اللي لابسه البنت، كاين ال rose cachemire، وكاين البنات هاد ال noir، وكاين حتى ال gris مغلوق نسينا ما بيناش. بالنسبة لهاد الموديل البنات هذه عباءه بالهنده اللي كتجي deux pièces، هاد الخمار اللي كيعجب بزاف ديال البنات كيجي زوين، وحتى الثمن ديالو جد جد مناسب. المهم الثمن ديالو الاصلي 230 درهم، حاليا الثمن ديال ال solde يبقى لكم غير ب 200 درهم بالصاي ديالو. كيف ما كتشوفوا اللوينات راه كاملين كتوريهم لكم البنت. هذا ترابي، اللي لابسه راه grenat، هذا caramel، mauve مفتوح. وندوزو دابا لعباءة البرادا اللي اللهم بارك كتجي رائعة. بالنسبة للون اللي كيبغيوه البنات بزاف كيكون اكثر طلب اللي هو الكراميل، راه متوفر عندنا. هاد العباية اللي كتجي خطيرة في اللبسه ديالها، ما يمكنش كتجي مع كاع الاخوات. المهم بالنسبة للوينات فيها ال rose، فيها هاد ال bleu ciel، فيها هاد ال rose، هذا راه مبدل على اللون الاول. كاين الاصفر البناني، كاين الازرق ملكي، وكاين الموف. كاين ال rose bébé، وكاين هذا الاخضر بترولي. ودابا ندوزو نشوفو ال manteau البنات carreaux اللي بالسلسلة كيف ما كتشوفوا معنا. كاين اللون اللي لابسه البنت، كاين هذا ال rose، الثمن ديالو الاصلي البنات 250 درهم، حاليا البنات الثمن ديال ال solde غيبقى لكم غير ب 220 درهم فقط. كاين هذا ال rose، هذا manteau ديال الفودان بقات فيه غير قطعه واحدة. حتى هو الثمن ديالو ديال ال solde 220 درهم فقط. كاين حتى هاد ال manteau بالفوداري، هذا احمر، الثمن ديالو حتى هو ديال ال solde 220 درهم. بالنسبة لهاد الموديل البنات، هذا ensemble ديال الاميرة كيف ما كتشوفوا معايا، اللي كتجي العباءة مع الخمار ديالها. الثمن الاصلي ديالو 320 درهم، حاليا الثمن ديال ال solde غيبقى لكم ب 290 درهم، 290 درهم فقط. اللوينات اللي فيها البنات، كاين الخزي، كاين اللون الياجوري، وكاين ال rose. بالنسبة لهذا الموديل، هذه عباءه نجوى كيف ما كتشوفوا معايا، هاد اللوينات اللي فيها، الثمن ديالها الاصلي 230، حاليا غتبقى لكم ب 199 درهم فقط. بالنسبة لهذه عباءه رمضان كيف ما كتشوفوا معايا، اللي فيها الطرزه وفيها الحزام وكتجي كلوش، اللهم بارك. الثمن ديالها الاصلي اللي هو 300 درهم، حاليا غتبقى لكم ب 250 درهم فقط. البنات اللي كانت عاجباهم وما خداوهاش على قبل الثمن، حنا نقصنا فيها، مرحبا. اللوينات اللي فيها البنات، كاين هاد ال bleu ciel وكاين ال vert وكاين الباج اللي لابسه البنت وكاين الاسود. وكاين البنات العباءة المريحة اللي كيف ما كتشوفوا معايا، الثمن ديالها ديال ال solde اللي هو 170 درهم، والعباءه اللي بالسلسلة 199 درهم.